بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم نور بكتابك أبصارنا، وأطلق به ألسنتنا، واشرح به صدورنا، وفرج به عن قلوبنا، واستعمل به أجسادنا بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم بارك لنا في أعمارنا لنحفظ كتابك ونعمل به ونعلمه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من تسبب في جمعنا هذا اللهم ارزقه رزقا حلالا واسعا طيبا من غير تعب ولا مشقة ولا عناء، وارزقه العلم الشريف مع التقوى. اللهم اجعله من عبادك الصادقين المخلصين المخلصين المتصدقين. اللهم ائته الحكمة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. مستمعي إذاعة الزيتونة للقرآن الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ على بركة الله تعالى في حصة جديدة من قوله تعالى: كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. الآية 30 من سورة الرعد، إلى قوله تعالى: لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. الآية 34 من نفس السورة. فلنبدأ على بركة الله تعالى في القراءة الجماعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك. كذلك أرسلناك في أمة
قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب عليه توكلت وإليه متاب عليه توكلت وإليه متاب عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا بل لله الأمر جميعا بل لله الأمر جميعا بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم أو تحل قريبا من دارهم حتى
حتى يأتي وعد الله أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد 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 ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب فكيف كان عقاب فكيف كان عقاب فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت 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 وجعلوا لله شركاء قل سموهم وجعلوا لله شركاء قل سموهم انتبه واستمع وجعلوا لله شركاء قل سموهم وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم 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 وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد
فصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا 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 ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق صدق الله العظيم صدق الله العظيم. ننتقل على بركة الله تعالى إلى القراءة الفرضية. تفضل سي يوسف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك أرسلناك أرسى رق السين. كذلك أرسلناك في وحقق سكون اللام عند النون. أرسلناك كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون. يكفو رق الفاء قليلا. وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا حقق سكون الراء قرآنا أعدها. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى المو رق الميم والواو أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. الأمر بل لله الأمر جميعا. بارك الله فيك. قرآنا سيرت تنوين فوق النون بعده حرف السين. ما حكمه؟ حكمه الإخفاء مع الغنة. بارك الله فيك. تفضل سي علي. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم التاء مرققة والصاد مفخم. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم. أو تحل حقق ضمة الحاء
أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. الميعاد. بارك الله فيك. من دارهم نون ساكنة بعدها حرف الدال، ما حكمها؟ حكمها الإخفاء مع الغنة. بارك الله فيك. تفضل سي بشير. ولقد استهزئ برسل برسو رق السين شوية. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء لله بين المد وجعلوا لله شركاء قل سموهم غن وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض في الأرض أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول. بارك الله فيك. دائما الراء هنا الساكنة انتبه جيدا إليها، وخاصة إذا كانت مشددة أو ساكنة. أم بظاهر، أم ميم ساكنة بعدها حرف الباء، ما حكمها؟ حكمها الإخفاء مع الغنة. بارك الله فيك. تفضل سي حاتم. بل زين للذين كفروا مكرهم كفروا الراء هنا مفخمة. كفروا. بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل. لا، مكرهم بين الهاء. مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. ومن يضلل الله لابد من توضيح الهاء. ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا. عذاب هكذا. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق. الآخرة الراء مفخمة. ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. بارك الله فيك. من واق نون ساكنة بعدها حرف الواو، ما حكمها؟ حكمها الإدغام مع الغنة. بارك الله فيكم جميعا. وننتقل على بركة الله تعالى إلى حصة التكرار. من قوله تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. الآية 111 من سورة التوبة، إلى قوله تعالى: وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. الآية 116 من نفس السورة. فلنبدأ على بركة الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. وذلك هو الفوز العظيم. وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. إن إبراهيم لأواه حليم. إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى
حتى يبين لهم ما يتقون. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إن الله بكل شيء عليم. إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ننتقل على بركة الله تعالى إلى قراءة سورة الفاتحة. وقد بينا في الحصة الماضية أوجه الخطأ التي تقع في حرف الكاف من لفظ إياك. واليوم إن شاء الله سنأخذ حرف النون من لفظ نستعين. يقع الخطأ في حرف النون من لفظ نستعين من أوجه. أولا تفخيمه، يقولون نستعين، هذا خطأ، الصواب نا. الخطأ الثاني يختلسون أو يكسرون النون، يقولون نستعين، هذه شائعة عند الأكثرية. ماذا يقولون؟ يقولون إياك نعبد وإياك نستعين. نستعين قراءة المطوع قراءة شاذة تبطل الصلاة. إياك أيها المصلي أيها الإمام أن تقول نستعين أو تختلسها، لا بد من توضيح حركة الفتح. وإياك نستعين بالفتح، وإياك نستعين. نقرأ مع بعضنا سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ننتقل على بركة الله تعالى إلى سياق الآية الكريمة من قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين. وقد بينا في الحصة الماضية الحديث برمته. إن لله ملائكة إلى أن يقول
هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. هذا إنسان مر بجانب جماعة يذكرون الله فارتأى له أن يجلس معهم، فشملته رحمة الله سبحانه وتعالى. فكلمة إياك نعبد الجمعية تفيد العبد وتفيده من ناحية أخرى. لماذا؟ لأنه لو قال إياك أعبد وإياك أستعين يسعد بذلك ويكون خيره لنفسه. فلفظ إياك نعبد أنه أثنى على الله جل وعلا بأنواع الثناء ثم قال إياك نعبد، وهذا أول فعل نعبد وأول أمر في القرآن: يا أيها الناس اعبدوا ربكم. والعبادة هي المقصودة في هذا المقام، لأن الابتلاء إنما حصل في عبادة الله جل وعلا، فالعباد يعبدون ربهم وحده دون ما سواه ولا يشركون به. إذن لما جاءت إياك نعبد بعدما سبق؟ فالجواب: لأن العبادة لها أركان ثلاثة، بمجيئها مجتمعة تكون العبادة موجودة شرعا، وتلكم الأركان الثلاثة هي الحب والخوف والرجاء. فالعبادة إنما تقوم إذا كان القلب محبا راجيا خائفا. أرأيت المصلي مثلا إذا صلى فإنه يصلي وهو يلحظ محبته لربه جل وعلا، ويلحظ رجاءه في ربه جل وعلا أن يتقبل منه وأن يثيبه، ويلحظ الخوف منه جل وعلا أن يعاقبه في يوم الدين لو ترك الصلاة أو فرط فيها. فالعبادة إنما تقوم على هذه الثلاثة: أصل الحب وأصل الرجاء وأصل الخوف. فلو لم يوجد واحد منها صارت العبادة غير موجودة شرعا، وإن وجدت واقعا. هنا ننبه: لما قال الحمد لله رب العالمين ذكرنا أنه فتح باب المحبة، ولما قال الرحمن الرحيم فتح باب الرجاء، ولما قال ملك يوم الدين فتح باب الخوف. فالعبد يقول إياك نعبد إن كان يعقل وقد قام في قلبه ما قام من المحبة والخوف والرجاء. فمن رحمة الله جل جلاله بالعبد أنه وجهه لقوله إياك نعبد. وإن شاء الله سنأخذ الدلالة والسياق في لفظ أنه وجهه لقوله إياك نعبد. وإلى أن نلتقي في حصة جديدة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.